حضرتك أستاذ محمود؟ أنت باكستاني مش كده؟ لا، أنا مش أستاذ محمود ومش باكستاني. أنا اسمي هاني وأنا لبناني. إيه ده؟ ده مكتب. وإيه دي؟ دي ساعة. ده كتاب؟ لا، ده مش كتاب، ده قلم. ومين دي؟ دي طالبة. حضرتك أستاذ محمود؟ أنت باكستاني مش كده؟ لا، أنا مش أستاذ محمود ومش باكستاني. أنا اسمي هاني وأنا لبناني. إيه ده؟ ده مكتب. وإيه دي؟ دي ساعة. ده كتاب؟ لا، ده مش كتاب، ده قلم. ومين دي؟ دي طالبة.